السلام عليكم. راح نديركم اليوم المبرج بطريقة سهلة بمقادير مضبوطة، ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة. دونك نحتاج الغرس نقيوه مليح، نحتاج لا سمول خشين و فين ولا خشين. كاين 3 كيلات لا سمول، خلطت هنا الخشين والطري، وناخذ كيلة سمن. نعاود 3 كيلات لا سمول خشين وطري راهي هنا ميلونجيتو، والكيلة تاع السمن، وندير شويه الملح والماء ونخلط. نبدا على بركه الله. ندير هاد السمن، بسم الله. السمن كاين ما ذبش او فون دو لا طاس، سي با غراف. اون ميلونج ندخل كاع هذيك السمن لا سمول، نخلطها مليح ونخليه يشرب شويه هذاك السمن باش يجينا هش ولا كيفاش، با دور. فوالا اون فا ليسي يشرب شويه هذا السمن باش يجي طري. نخدموا الغاز دركا. نديروا شويه زبده، ولا اذا حبيتوا ديروا الزيت كي واحد واش يحب. انا جو بريفير ندير شويه لو بور، وندير شويه ما زهر باش يولي طري. On va travailler la pâte de الغرس باش يولي طري. حتى يولي طري نديرو الماء زهر نعجنوه حتى يولي طري، sinon la pâte est dure, on peut pas la travailler زعما. فوالا regardez comment كيفاش ولات طريه مليحه، سهله باش نخدم بيها، باش تمشي على لاباط تمشي ولا. فوالا باش تسرح دي لاباط pour celles qui me comprennent en kabyle، باش تسرح تسيحو دي لاباط pour qu'on puisse la travailler avec elle entre la pâte, parce qu'on va diviser la pâte en deux. العجينه هذه نقسمها على 2، وهذه نديرها في الوسط. اذا كاين حاجه زعما ماشي مليح نبدلوه نحيه. فوالا اون فيت العجينه هذه شريتها مليحه، ما عندهاش اون فيت نقيه. فوالا نقيه نورمالمون هذه العجينه ما نحيت منها والو. شوفوا هذيك هي مليحه نقيه. هاهي لاباط العجينه هذه تاع لا سمول نورمالمون شربت. فوالا خليتها واقيلا ان كار دور 10 مينوت، هذا ما كان. وندير ناخذ كاس اللي عبرنا به لا سمول مع السمن، ناخذ كاس ماء بنفس الكاس اللي عبرنا قسنا به المعابر هذاك، ونرش على لاباط. بسم الله غير بشويه خاطر نخلطو كيما نفتلو الكسكس، غير بشويه. بالك نقدروا نزيدوا شويه الماء ولا ننقص من هذاك الكاس. نخلطوا شويه هكا شويه.
on va voir si la semoule elle se colle entre elles. Non, pas encore. Pas encore. نبدل اليد، ما نعرفش نخدم باليد اليسار. Voilà, la pâte elle est normalement c'est bon là, ça suffit. quelques gouttes d'eau داخل، هذا ما كان. وسورفيي ça dépend la semoule. كاين لا semoule يشرب الماء بزاف وكاين ما يشربش. هذا ما يشربش بزاف الماء. On va essayer de ramasser toute la pâte. نديرها في الوسط تين بول. après نقسموها على زوج. فوالا باش تمسك مع بعضياتها. après نقسموها على زوج. فوالا une grosse boule. une grosse boule. كرة القدم. voilà normalement c'est bon. Voilà, voilà. On va essayer de séparer ça en deux. Je vais couper au milieu. Bismillah. باش تجي pareil. J'ai pas besoin de نقيس بالميزان. عيني ميزاني، عينك ميزانك. Voilà, il y en a deux. Je vais aller نروح نغسل يدي باش نولي باش نحب chaque fois نحب نغسل يدي. chaque fois une habitude qui compte نخدم في restaurant. alors on va travailler avec cette boule là. on va essayer de la نمشيها شويه. mais je dois enlever ça, travailler sur le plan de travail je préfère. alors on travaille là, c'est mieux parce que la main c'est pas pratique. voilà, si ça colle sur le plan de travail نقدر نديرو شويه لا سمول باش ما تلصقش. انا ندير لا سمول ما نديرش لا فارين. احسن لا سمول ما تبانش ابري تدخل كاع في لاباط. هادش لاباط راهي طريه دونك ما تدخلش. فوالا تمشيها هكا. فوالا ندير لا ميم شوز مع الاخرى وندير لا ميم شوز اوسي مع الغرس هذاك باش نحطوه في الوسط. فهمتوا يا البنات؟ باش نحطوه في الوسط. فوالا il faut pas que ça cause en dessous. on met la semoule. voilà on met la semoule. نمشيها وندير لا ميم شوز مع هذاك الاخرى ونولي لكم. اوكي فوالا شوي دو روتور. درت دو وهذاك الغرس راه هنا درتو ا بوبري ميم طاي كوا باش نديروه الفوق. فوالا نديرو الفوق ميم يخرج زعما شويه ماشي مشكل. وهادي نديرو فوقها فوق هادي. فوالا هكا ديرو هكا. ابري تشوفوا باش يروحوا يجيو كيف كيف ا بوبري. ماشي مشكل يجيو ابوبخي كيف كيف ولا ماشي كيف كيف ماشي مشكل ماشي عرس. فوالا دونك اون فا ابلاتير جوسك حتى يولي كبير. فوالا نمشي هذيك لاباط ميم يتفكك زعما شويه ما تقلقش ماشي مشكل خاطش يلصق ابخي. فوالا تسيي كي ديريه هكا تمشيه ديري يدك في استناي نوليو شويه هنا باش تشوفوا مليح. شوفوا كي ديري هذاك تمشيه اليد هذا لازم تديروه هكا باش ما يتشققش. فهمتوا؟ سي une astuce de grand-mère. فوالا ديريه تمشي لاباط وتديريه هكا يدك. فوالا essaye de retourner la pâte si vous voulez, si ça colle. Moi ça colle pas parce que tout à l'heure j'ai mis de la semoule. درت سميد. ما نعرفش نهضر بزاف نوبلي جوبلي. كان لون نهضر. هذا نهضر شات تقباييت.
هذا تقدر كي باش كنا دايحو تمالنس داخل ما طويره كي تيساق تيتي دياس سودا لا سمول. فوالا نكوبير لا كاميرا نطوندو نتكفو نقطع هذيك لا كاميرا ونطوندو نمشي كاع هذيك لا بات باسكو سينون سا تورن. خلصتو كيما تشوفوا ودركا نقطع فيه ندير حبيبات تقطعوه كيما تحبوا كل واحد يقطع كيما يحب. انا نقطع هكا بسم الله بسم الله. ديروه كبار احسن باش نطيبوه فيت في. هذاك المبرج لازم يقطعوه واحد كبار شويه ماشي كيما المقروط سي با باغي. ان شاء الله قطع. فوالا نكوب شحال هادي ما طيبتوش اليوم قلت نديرو نحبو ناكلو بالقهوه شادوخ هي تفكرني بالبلاد بالبلاد. Voilà. Après, il y en a des... Ce qui est sur les côtés, ماشي شباب. Mais c'est pas grave. ماشي شباب. Voilà. قطعتو. Je vais essayer دركا. ناخدو هذاك الحبيبات. Voilà, خديت وحده نورمال سا كول با. Voilà. Je vais finir tout ça. Après je vous dirai كيفاش تديروه مليح باش ما يتشققش. وين نسيت نقول لكم ليبيسور ماشي بزاف خشين ماشي رقيق لازم يكون موين باش يجي يطيب في الوسط. فوالا يفو الفيغ موين كوا ما يجيش خشين. شوفوا كيفاش جا نبعد لا كاميرا. فوالا با ترو خشينه faut faire attention. Voilà, là vous prenez la pâte هادي المبرج هذا ديروا هكا كيما المقروط سي لا ميم شوز كي ديروا هكا باش ما يتشققش. فوالا هوبلا وتحطوه في سنيوه ونطندوه. نسيت ديجا راح نشعل الفور باش يسخن لازم يسخن مليح. سمحوا لي باردون لي في قلت الفوغ ماشي الفوغ هذاك ما نعرفش اسمه بالعربيه طاجين هذاك نسخنوه نورمالمون درتو يسخن من قبيله بصح نسيت معليش نستنى يسخن مليح باش نطيب. نغطيه يا البنات باش ما يجيش يابس ونطندو يسخن المقله هذاك طاجين المقله ولا الطاجين كيما تحبوا غير نغطيه بالبلاستيك هذاك بالفيلم. فوالا ونخليه حتى تسخن كي نطيبوه نشعل لا كاميرا. on revient pour faire cuire le pain enfin المبرج وندير شويه زيت لهذاك الطاجين باش ما يلصقش المبرج ونحكم لو فو ونبس لو فو باش ما يلصقش لينا ونبدا نحطو الداخل. فوالا نحط البلاستيك هذاك اللي درتو بسم الله.
الباقي لازم دايما تغطيه سينو ينشف يجي جاف. كي ديري بلاستيك دوسو يجي طري. ندير هذاك الصغار ديغيير ونخليه يطيب على نار هاديه باش يجيو لكم طيب الداخل، ما يجيش يقعد لاباط، لازم يطيب الداخل وميليو. نقلب بالك طاب، نشوف شوفيه طاب، نقلب كاع الاخرين ابخي نزيدو نطيبو اذا زعما ما تجي ما طابش مليح. شوفي تقلبيه بشويش فوالا بالعقل، تقلبيه بالعقل عشان ما يتكسرش، فاهمه يا حبيبتي؟ بشويه بشويه. شفتي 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 اوب. وهادي بشويش خساره يتقطع باسكو لي تري تري بو افوار الي اون بلوس طري. حسيت به كي نقلبوه، حسيت به بلي طري. ونخليه يطيب، ما نقلبش ابخي، نخليه غير هكا يطيب فوق النار هاديه متوسطه. هذا مبرج تاعي يطيب شباب، لازم نخليه يطيبو غير نكمل الطياب تاعو ونوجدها ونوريها لكم فيما بعد. لازم تطيبيه شويه سوغ لي كوتي باش يجيك شباب، باش ياخذ شويه لا كولور احمر. اذا ها هو المبرج ديالي بعد ما طاب. كما وصيتكم طيبوه على نار قليله وهاديه، لازم يطيب الداخل ما يقعدش خضر. فوالا مبرج جا بزاف مليح طري، وهذيك الحبيبات الكبار والصغار اللي قطعتها من طرف. فوالا نورمالمون الي تري تري بون. جيسبر كو هذيك لا روسيت عجبتكم. دعموني واشتركوني اذا عجبكم، ديروني لايك. بسلامه، او revoir.